وبصرة ودارسين وثوم وهيل، وننزل قطع. خليها 10 دقائق. هسه ننزل عليهم المي، نغطي ونتركه 20 دقيقة. هسه بعد ما استوى عندنا، راح نصفي الدجاج ونخلي التمن بمي الدجاج. بسم الله. رشة ملح، شوية ملون طعام أحمر، نغطيه بين ما ينشف المي. خلي التتبيلة للدجاج، راح نحمصها شوية. سوي لهن هاي الحركة، وبهذا الشكل خلصنا عنه، ما تأخرت. مكونات راح اسوي بيها مقلوبة. صفط فيه الدجاج، شرائح البتيتة. هسه عندي البصل.